Guys، اريد اطلع برا بس ما ادري ليش حاسة انه باردة. الله ثلج، الله لو الدنيا تنقل ماني طالعة. الله يا باردة. باردة guys، بالقرآن باردة. لا، واحلى شي شنو؟ ليش من تساورين المقدمة؟ زين يا غبي يا غبية، هو الواحد شلون يصور؟ هو الإنسان غير عنده مقدمة مؤخرة الله خالقها، لعد هو الإنسان شلون يعني؟ غير يحكي بالمقدمة؟ شلون يحكي؟ شلون يحكي؟ غير يحكي بالمقدمة يحكي، وبعد إذا عنده شلون بعد شلون شو نسوي؟ هوي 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 تحكي صدرها بالمقدمة. إزين وين شلون أحكي لعد؟ لعد شلون أحط الكاميرا ويسولف ويحكي؟ زين شلون؟ حطيناها من قدام قالوا استعراض القدام، حطيناها من ورا شوفنا الفستان قالوا تستعرض الورا. زين شو نسوي؟ زين شو نسوي؟ عمى بعينكم عمى. زين شو اسوي هسه؟ انا اريد اكل هسه. هم تاكلين؟ اي هم اكل يا الدودة، هم اكل. لا شلون اموت حتى تتونس تفرح على قبري؟ لا تفرحين على قبري. اسم الله علي طولة العمر اللي ان شاء الله صحة وعافية، امين. صحة وعافية اهم شي، اهم شي صحة وعافية. بعد اذا الله يريد ياخذ امانته ياخذها. الحمد لله والشكر على كل شيء. لا تفرحين على قبري. اسم الله علي طولة العمر اللي ان شاء الله صحة وعافية، امين. صحة وعافية اهم شي، اهم شي صحة وعافية. بعد اذا الله يريد ياخذ امانته ياخذها. الحمد لله والشكر. شوفوا شوفوا امي حطت لي هاي الطابلة وانا كنت على مود احط بيها كل ال vitamins اللي انا اخذها يوميا، وهاي انا اخذها انا مني من يعني من راسي، بس سأل ال family doctor مالتي مطيني تصريح كامل انه انا اخذها، واسم الله ما بي اي شي، وبس انا اخذها اشياء حمايات حتى ما يستوي شيء بالواحد مو زين، عرفتوا؟ هاي عقليتي اني، لان احب الفيتامينات. المهم كانت هنا كانت تقول لي هو الميت قدوته. شو كنت افتح ال fireplace مالتي. المهم guys بقول لكم لحظة لحظة، انتم بعد عندكم هاي الاشياء معتقدات، مش معتقدات، مش خرافات، اللي سميها. لحظة، اذا النعال ركب، النعال ركب واحد ورا الثاني، يعني شلون اصور لكم اياه؟ مثل هسه هذا نعالي راكب واحد ورا الثاني، شنو معناها؟ معناها سفر، واحد راح يسافر، سافر من دولة لدولة، من ولاية لولاية، لا مش منطقة، لازم يعبر حدود، يعني يعبر انه صارت مكان ثاني. الله يرحم جدتي، اي والله الف رحمة على روحك تنزل. هسه تريق واقرا لها الفاتحة، الف رحمة عليها جدتي. هي كانت تقول لي هذا الشيء اذا النعال ركب. اذا بعد شيء ثاني جايز، اذا التناحة رفت، تجي لها هيج رفة، والله العظيم لا تقول لي ما حد صايرة بي، تسوي هيج رفرف، تغيرون فراش، لا تروحون تنامون بفراش ثاني، تغيرون فراش، يعني تغيروا لو يجي ما ادري منو يتغير. ثانيا هذا الخشوم الحلو اذا حكي من نانا فالواحد مصخم وحده مصخمه قاعد يحكي عليكم، ها فمعناها راسا نتذكر بعد اذا عندكم هوايه ناس تحكي عليكم فهي واحده ثانيه. لحظه بعد شنو guys؟ لحظه، هاي أنا اللي كلش متأثرة بيها. هسه يدخلون علي هاي أشياء مال مخزعلات ومال منجمون ومال أشياء ما هي أني أؤمن بها هالسوالف. والله خب هاي ما ركبت النعال، والله guys راكب، خاف راح أروح ولاية ثانية. يلا ما يخاف، المهم أغير جو. يا رب. ربي، والله احنا سوالف، والله سوالف. جدتي، انا حلمانة بجدي الله يرحمه ابو امي، فد حلم طويل guys، هواية امور. اريد اقرا هسه، ادخل اشوف التفسير. هواية امور قال لي، والله اريد اشوف شنو. وحلم طويل guys، يعني انا نايمة فترة زينة بس حلم ومتذكرته كل زين، كل التفاصيل مال جدي الله يرحمه، هو شنو قال لي وشنو امور وشنو. اقعد هسه اتريق واشرب قهوتي وامخمق على الحلم والله، لان الميتين يدزون رسائل، الناس اللي عايشة بطريقة معينة يوصلون شي مخفي على الواحد او ما يعرف، عرفتوا؟